ودابا حنا سالينا الحصة الرياضية ديالنا، ودابا حنا سالينا الحصة ديال الرياضة ديالنا وغادي نمشيو بحالنا ان شاء الله يا ربي. الانسان يمشي بواحد l'énergie جديدة ويرتاح شويه، نمشيو نتفرجوا شي قهويه ان شاء الله يا ربي، نتفرجوا منتخب ونتفرجوا حتى الجيش ان شاء الله يا ربي. تحياتي لكم. لذلك دير الرياضه، دير الرياضه، ما تفرجش في الرياضه، ما تخليش العكز يقتلك، تخليش العكز يقتلك. والله العكز اذا قتلك راه تبقى فاشل، والله تبقى ديما فاشل، ما عمرك تزعم. دير الرياضه، دير الرياضه، تهلا في الصحة ديالك، والله ما كاين بحالها. غير مرة في السيمانة ولا دوز سنين ما كدير شي وما كتحرك شي، ما كنلعب كره ما والو. المهم على الاقل جري، ما عندكش مع الكره جري، عندك مع الكره لعب الكره وجري. المهم راه غادي تنفعك وغادي تنفعك في صحتك، احسن ما تبقى جالس في الدار وعامل خدمة الدار، خدمة الدار، الفشل يشدك، تربى فيك الفشل والعكز صعيب والله العظيم، تجي تجري ما تقدرش. لذلك واحد مرة في السيمانة راه مزيان، ولا كان عندك مناش ماديا راه مشي la salle عاوتاني، عاوتاني la salle عاود كيحفز، كتشوف بنادم تما كيتريني، كتولي حتى انت عندك واحد الحافز، دائما خصك تمشي تريني مع صحابك وتكتشف حاجة جديده، تعلم بزاف ديال الحوايج. هادشي اللي كاين. ونصيحة للشباب اللي بحالنا، الرياضة ما تفرطوش فيها، والله ما تفرطوا فيها. والله العظيم الا جربنا، كنا واحد الاصابة من خلال الكره، دوزنا واحد تقريبا واحد 6 شهور ما كنتحركوش مره. ملي كتجي تتحرك كتحس براسك مفشول، ولكن الا دوزتي واحد اربع الحصات ولا خمسة الحصات كتحرك مورا بعضياتهم، صافي عاد غادي تولي تكتسب ديك الطاقة ديالك وديك الحافز ديالك، وغادي تولي عاوتاني مستمر عاوتاني في الرياضه. هادشي اللي كاين اخوتي العزاز، وعواشركم مبروكه وتحياتي لكم، نهاركم مبارك والله يوفقكم، الله يسهل لاي واحد، يسهل ليه في نيته شي حاجة زوينة راه غادي يلقاها. والرياضة كتخليك تبعد على بزاف ديال الحوايج سلبيين، من بينهم الشراب، من بينهم الشراب، المخدرات بانواعها. الله العظيم والله يحفظ جميع الشباب من هاد المخدرات. الحمد لله، الحمد لله، بفضل الله سبحانه وتعالى وبفضل تربيه الوالدين ديالنا وفضل باننا عاشرنا الناس زوينين، ما التجأناش لهذه المخدرات. وهذه الحاجة اللي كنحمد الله سبحانه وتعالى عليها، لان المخدرات غتكسر لك الصحة ديالك وغتكسر لك الجيب ديالك وتخليك في هذا المجتمع تايه، ما كاين لا طاقة ايجابية لا واحد motivation دير شي حاجة في حياتك لا حتى شي حاجه، تخليك ديما مدمر، ديما كتشوف غير بالنقط السلبيه. ولكن ملي كتكون بعيد على المخدرات كتولي فهمتي، الا كنتي خدام خدمة اللي زوينة غادي تولي توفر شويه، وعلى الاقل ما وفرتي شي فلوس وفر صحتك. هذه الحاجة اللي مزيانه، الا ما وفرتي شي فلوس وفر الصحة ديالك، احسن ما توفر حتى شي وحده، لا فلوس لا صحه، لان طريق المخدرات راهم عارفينها، والناس اللي غارقين في هذه الطريق هذه هما يقول لكم نتيجة الدمار وصافي. الله العظيم والله يعفو على اي واحد، الله يعفو على اي واحد، الله يسهل لاي واحد، واي واحد مبلي الله يعفو عليه ان شاء الله يا ربي. شحال من واحد مبلي وما كرهش مسكين، غدا ما يصبحش كيستعمل المخدرات. الله يحسن العون واحد والله يسهل للجميع والله يبعد المخدرات على اي واحد ان شاء الله يا ربي، ونتمنوا الخير للجميع والله العظيم. وكاين عاود بعض الناس كتلقاهم كيكونوا مبليين وكيبغيو يشوفوا واحد اخر مبلي بحالهم، كيبغيوش ينصحوا بنادم بان داك الشيء ماشي مزيان. بالعكس كتلقى الناس كاين اللي كينصحك بان داك الشيء هذاك ما تمشيش ليلو، وكاين الناس اخرين كيجروك هما من عندهم باش دير مخدرات بحالهم. الله يعفو على الجميع وصافي، وهادشي اللي كاين، تحياتي لكم.